بتخوفيني لما تسكتي بهالطريقة. كان بدي. كان بدك شو؟ قولي ما تفكري. كان بدي ضلني معك لبكرة. بتضايقك هالشي؟ ايه كثير بتضايق للصراحة. بالعكس بنبسط. وين بدك تروحي؟ على بيتك. عبيتي عبيتي على راسي.